ازيكم يا احلى هوانم في الدنيا؟ ايه رأيكم بقى في الكفتة الجامدة دي؟ كفتة بالبصل المكرمل، تحفة بجد. تنفع معاكي على سفرة اي عزومة. طريقتها سهلة وبسيطة وهتعجبكم جدا. لو كنتي اول مرة تزوري قناتي ما تنسيش تعملي لايك للفيديو ده، ولو ما كنتيش مشتركة تشتركي وتفعلي الجرس على الكل عشان يوصلك كل جديد. مكونات النهاردة: معايا 2 بصلة مقطعاهم جوانح، بصلتين وسط، ومعايا نص كيلو من اللحمة المفرومة، وبصلتين فرمتهم وصفتهم من المية بتاعتهم خالص، خدت التفل بس. اول حاجة هنعملها، هنتبل اللحمة بتاعتنا طبعا بفلفل اسود. الفلفل الاسود اساسي في اي لحمة بنطبخها او بنعملها، لازم بنحط عليها رشة من الفلفل الاسود. وهحط كمان طبعا الملح بتاعي، هحط معلقة برضو من الملح، معلقة طعام. وبعد كده هديها بقى الرشة من الكزبرة الناشفة. زي ما قلت لكم قبل كده بتدي طعم جميل جدا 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 في اللحمة والفراخ، مش بس في الاكلات التانية. وحطيت معلقة سكر على البصل ده، هو دوت اللي هنكرمل بيه البصل النهاردة. معلقة السكر دي هقلبهم كده على بعض، وهسيبهم حبايب قلبي على جنب كده. واخد بقى الكفتة بتاعتي اشتغل فيها. طبعا زي ما احنا متعودين مع بعض ان احنا اللحمة بتاعتنا بيكون فيها شبه تتليجة، ما بنسيبهاش تفك على الاخر زي ما انتوا شايفين كده متلجة معايا شوية. وهبتدي بقى اعجنها كويس جدا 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 لحد ما تسمغ معايا وتبقى بالشكل ده. عجنتها بقى انا اهو. وتاني خطوة اللي هعملها بعد كده، هجيب كوباية صغيرة كده من الدقيق او نص كوباية دقيق. هحط عليها معلقة من التوم البودر والبصل البودر. بصوا بقى، التوم البودر والبصل البودر هيدوا طعم ونكهة تحفة، يعني لا غنى عنهم. لو مش عندك مش مشكلة، بس بصراحة بتدي نكهة رهيبة جدا في الخطوة دي. قلبت بقى التوم البودر والبصل البودر مع الدقيق كويس جدا. بعد كده بقى هبتدي اكفت الكفتة بتاعتي. النهاردة بقى هعملهم كور صغيرة كده. هنشكلهم كور، تقدري تشكليهم زي ما انت عايزة، صوابع اي حاجة، بس هي الكور بيبقى شكلها لذيذ جدا جدا في الوصفة بتاعت النهاردة. طبعا بكفت الكفتة كويس جدا زي ما انتوا شايفين بالشكل ده لحد ما بتبقى معايا كورة متساوية. نحاول نعمل الكور الكفتة كلها تكون حجمها متساوي علشان خاطر الشكل العام يبقى كويس في النهاية. طبعا بكفتها كويس جدا جدا وبخليها كده ملساء بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. هعمل معاكم واحدة كمان عشان خاطر اللي مش بيعرف يعرف تتعمل ازاي. وصفة جميلة جدا جدا وانبهرت بالطعم بتاعها، كان تحفة، ما تبقاش منها ولا واحدة. وكمان لو عاملة عزومة تشرفك بجد. خلصت بقى الكمية كلها، وهبتدي بقى اعفرها بالدقيق اللي احنا حاطين عليه الثوم والبصل. نغلف بقى كل الكفتة دي هنغلفها بالدقيق بس كده، يعني بنفس ما انتوا شايفين كده، مش بتاخد وقت ولا مجهود، هي تتغلف معاكي في ثانية. خلصتهم كلهم اهو بالشكل ده. بعد كده هنروح بقى على النار ونبتدي نشتغل في الكفتة بتاعتنا. حطيت بقى معلقتين كده كبار من على معلقتين زيت، كترنا شوية النهاردة عشان نحمر الكفتة. وهننزل بقى بكل الكفتة بتاعتنا. بعد كده لما تاخد لون من الناحية دي هنبتدي نقلبها على الناحية التانية. طبعا الدقيق هيخليها تاخد لون ذهبي على طول، مش هتغيب معاكي. وكده كده مش هنسويها للنهاية، احنا هنكمل سواها في كراميل، في صوص الكراميل بالبصل اللي احنا هنعمله. قلبتها على الوش التاني عشان تاخد لون من الناحية التانية. طبعا ما تقلقيش، مش هتفك منك نهائي نهائي علشان خاطر احنا سايبين فيها التتليجة، والدقيق كمان هيحافظ لك عليها، مش هيخليها تفك وهتفضل بشها وقوامها. وعايزه اقولك كمان انها مش بتكش معاكي، بتفضل بحجمها، يعني موفره جدا جدا. النص كيلو بيعمل كميه حلوه قوي. كده خلاص كانت خدت لون من جميع الجوانب اهي. في نفس الطبق بقى اللي كنت حطها فيه طلعتها احطها على جنب، وهكمل بقيه الخطوات. في نفس الطاسه بقى حطيت البصل اللي احنا حاطين عليه معلقه السكر،
وهبتدي بقى اكرمله في الزيت والسمنه مع الحاجات اللي كانت نازله بقى من الكفته. مش عايزه اقول لكم جمال الريحه، والطعم كمان كان حلو قوي قوي قوي. هسيب بقى البصل بتاعي لحد ما ياخد لون ذهبي كده غامق. هبتدي اقلب فيه واشوحه لحد ما ياخد اللون الذهبي الغامق، وهوريكم شكله بيبقى عامل ازاي. بصوا هو كده خلاص اهو ابتدى ياخد لون ذهبي غامق. وانا مش هكتر عن كده عشان البصل ما يمررش. جبت بقى فصين توم متقطعين مش مفرومين، انا كنت مقطعاهم بس كده بالسكينه. بيدوا بقى تيست حلو قوي وطعم روعه روعه بجد في الاكله بتاعت النهارده. هيدوا نكهه بسيطه كده من التوم، مش مكتره يعني التوم، هو فصين صغيرين جدا. هقلبهم بقى مع البصل. الخطوة بقى اللي بعد كده، انا كنت طبعا في البداية كنا واخدين تفل البصل، مية البصل اللي كانت متبقية طبعا ما رميتهاش، مفيش اي حاجة طبعا بنرميها، كل حاجة بنستفاد بيها. فدلوقتي بقى هنزل بمية البصل بتاعتي، هقوم نازلة عليها بالبصل والثوم. مش عايزة اقول لكم بقى جمال الريحة والطعم بيبقى عامل ازاي. وهبتدي اقلبهم كده على البصل، هيدوا طعم حلو قوي قوي قوي. وبعد ما اقلبهم عليه هزود بقى ميه، انا كنت غاليه ميه في الكتل، فهبتدي اضيف الميه المغليه. مش عايزه، بلاش تضيفوا يعني ميه بارده عشان السوا بتاعكم ما يفصلش. ضفت كوبايه كبيره من الميه المغليه، وهغطيها بس دقيقتين 3 كده لحد ما تغلي. وبعد هي كده كانت غليت اهي، هبتدي بقى اضيف الفلفل الاسود. هبهر بقى طبعا البصل ده عشان ما فيهوش ولا ملح ولا فيه فلفل اسود. وهحط كمان الملح بتاعي، وهقلبهم بقى على بعض. وبعد كده هنضيف الكفتة بتاعتنا. الطعم هيعجبكم جدا. اتمنى اللي عجبته الوصفة وكان معايا ووصل معايا للجزء ده من الفيديو يعمل لايك ويشترك ويفعل الجرس عشان يوصلوا مني كل جديد. هنزل بقى بكمية الكفتة كلها، وبعد كده هغطي عليها واسيبها لحد ما تستوي خالص. هنوطي النار علشان خاطر تستوي على مهلها. طبعا الكفته زي ما قلت لكم في البدايه احنا مش مسويينها قوي، فانا هوطي عليها بقى النار واغطي عليها كده واسيبها تستوي على مهلها. ولما تستوي هوريكم شكلها بيبقى عامل ازاي. بصوا حبايب قلبي، هي كده خلاص كانت جاهزه. شايفين الصوص بقى لونه بني وجميل ازاي، وتقل بقى معايا من الدقيق هو اللي خلى الصوص تقيل بالشكل ده. دلوقتي بقى هطفي عليها ونروح نقدمها. ايه رأيكم بقى في الجمال والحلاوة دي؟ انا حطيت كده وردة من الطماطم عشان تكسر اللون. اكلة جميلة جدا ومغذية ولذيذة. اتمنى ان انتوا تجربوها. ولو كان فيديو النهاردة عجبكم ما تنسونيش في اللايك والاشتراك وتفعيل الجرس والشير الكتير ما بين اصحابكم وحبايبكم. دمتم سالمين، اسيبكم بقى في رعاية الله وحفظه. باي.